لاباس، الله يبارك فيك. من الصباح حتى لدروك. السلامة. الله يطول لي عمرك، حتى انت مبروك وعشرك، والله يدخل عليك هذا الشهر بالصحة وكاع داكشي اللي كتمناي في حياتك ان شاء الله. انت خويا، الله يخليك الوالدة ويخليك. امين امين يا رب العالمين. دعيو معايا انا نتزوج ندير ال test، قولوا لي الله يزوجك. دعيو معايا غتفكوا مني حتى انايا، واش ما طلعش لكم في الراس؟ الله يحفظكم ليا، الله يكبر بكم، عزاز وغالي حتى نتوما. شكون معايا؟ خويا انا كنت شكون معايا؟ قولي لي. معاك سميتو فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء، كمل داكشي بغيتي تقولي. كنتي؟ كنت كنعرف واحد السيد. وكان وعدني بالزواج. وواحد شوية وكان قال لي غنطلق ما غنطلق، حقا راني في محكمة. عرفتي مزوج باش نتفاهموا. عرفت مزوج حتى قال لي عليا وواحد شوية، وفي التالي صافي قلب عليا قال لي راني صافي رجعت حقا مرتي وهادي وهادي. صافي ما بقاش، صافي ما بقاش تيهضر معايا وداك الشيء. دابا مرة تيعيط ليا، وداك النهار عيط ليا وقال لي انا قلت له غنتزوج، قال لي لا انا باغي نتزوج، انا باغي ندير، انا باغي نتزوج بك، انا باغي هادي، انا مازال تنبغيك. راه بعدا ما شوف، راه كدير واحد الغلط كبير، ونوجهتها للناس اللي معنا في البث، هادو اللي كتكون مع راجل مزوج وكيقول لها تنطلق وتندير. الراجل ملي كيكون في مشاكل مع المراة وكتدخل واحد البنت للحياة ديالو، حتى الا كان غادي ينعل الشيطان مع هذيك السيدة اللي مزوج بها وعنده وليدات ويقدروا يتدخلوا عائلة وكذا، ملي كتدخل واحد الانسانة في حياته ما كيبقاش يفكر في الزوجة ديالو، هذيك الانسانة كتشتت ليه العقل ديالو والتفكير ديال انه يرجع. donc حتى انت كتدي الذنوب. راجل مزوج خويا ما تعرفني ما نعرفك، سير الله يسهل عليك، كنتي باغيني انا ما كنعرفكش، ملي تطلق حتى تسالي امورك انا راه مزربانه فين، ملي تطلق غادي تلقاني جي مرحبا، الا لقيتيني باقي ما تزوجتش مرحبا، مزوج ما تهضرش معايا، حيت راه كتشاركي في الذنوب، surtout ولا عنده وليدات غتدي حتى في الاثم. واش فهمتي؟ لا دابا هو كان في المحكمة كان دافع الطلاق. اي دافع الطلاق، الناس راه كيوصلوا حتى للجلسه الاخرى وكينعلوا الشيطان وكيتراجعوا. واش فهمتيني ولا لا؟ شوية ودابا هادي شي شهر وشحال هادي ما عيط لي واحد شي شهر عيط لي قال لي علاش ما كتجاوبينيش، بقيت كنبغي نجاوبو، قال لي علاش ما كتجاوبينيش، راني كنبغيك، انا ما باغي نتزوج بك، وما بغيت نهضر معاه، انا ما هضرتش مع ديك الساعات، ما كان حدايا. دابا هضري، شوفي دابا واخا قلت لك الهضرة، غير هضري باش نفهمك شنو كاين ونعرفوا كيفاش نهضروا معاه. صافي ما بقيتش كنهضر معاه، دابا ما كنهضر معاه، ما كنعيطلوش، هو ما كيعيطليش وانا ما كنعيطلوش. طلق هو ولا مازال؟ لا ما بقيتش كنعرف عليه شي حاجة، صافي ما بقيتش، واخا كيصوني عليا ما تنجاوبوش. OK حنا غندير هاد l'appel هادي باش هاد السيد اللي كان مازال ما طلقش انا نعرف نقول ليه. واخا منين انت يا فاطمة الزهراء؟ قلت لك منين؟ مدينة، غير المدينة، قول لي غير المدينة، تقول لي غير المدينة. الو. المدينة منين فاطمة الزهراء؟ الو. الو، واش الو ما كتسمعونيش؟ الو. oui المدينة. المدينة سميتو. انتي منين؟ انا من الرباط. من الرباط. شحال في السن ديالك؟ 34. 34. هو شنو الاسم ديالو؟ هو الاسم ديالو سي محمد. سي محمد. سميتو منين هو قلتي لي؟ من تطوان. OK وشحال في السن ديالو؟ هو عنده قيل شي 36. 36. شحال انت وياه دابا باش تعرفتوا؟ من نهار عرفتيه اليوم تقريبا شحال يكون؟ عام، عامين؟ هادي باش شي عام، هادي شي حاجة. عام. ايوا عام، الا كان قال لك يطلق راه يكون طلق شحال هادي. واخا ما عليناش، قري لي النمرة ديالو. 0 اييه اييه اييه. قولي لي الا كان باقي مزوج ما عندك ما ديري به ياك؟ لا ما عندي ما ندير. ça marche. الو السلام عليكم. اهلا وسهلا سيد السي محمد، مساء الخير، كي داير استاذ؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. الله يطول لي عمرك ورمضان كريم، الله يدخل عليك هذا الشهر بالصحة والسلامة وطولة العمر ان شاء الله. الله يحفظك. الله يكبر بك. كاين شي سحور ولا؟ مازال خويا. ياك. كي دايرة مولات الدار، لاباس عليها؟ الحمد لله. كي دايرين الوليدات، كلشي بخير؟ ماشي لاباس عليك. الحمد لله. هو نهار كبير هذا سي محمد، والله الا نهار كبير كبير هذا ملي سمعنا الصوت ديالك. الله يحفظك. الله يطول عمرك. راك في الدار، كاينه المدام في الدار، كلشي مجموع في الدار ولا فين ندوز هذا رمضان؟ نعم، الخدمة انا. ياك المدام راه في الدار. شكون هي؟ شكون؟ ما عرفتينيش؟ لا. راه نسيب. داكشي باش كنسولك على المدام. نسيب داكشي باش كنسولك على المدام. راه في الدار ولا؟ ونسيب ديك النوكو. شكون نسيب؟ واش انت ما عندكش النمرة سي محمد؟ واش هاد النمرة ما عندكش؟ ما عنديش، لا. ويلي. شكون هي صاحبي؟ واش دخلت عليك والله ما عرفتي شكون اللي معاك. السي محمد من مدينة تطوان، السن 36 سنة، هاد المعلومات صحيحه؟ لا، غلط. فين كاين الغلط استاذ؟ كتسناك واحد المفاجاة واعرة بزاف. تفضل. شحال تبارك الله ما شاء الله. فين كاين الغلط؟ في السن ولا في الاسم ولا في المدينة؟ محمد كاين ولا كاين السن غلط. شحال تبارك الله ما شاء الله في السن ديالك؟ 33 سنة. 33، بطول العمر ان شاء الله. الله يرزقك غير الصحة والسلامة. السي محمد، قبل ما نقدم لك راسي عندي لك واحد السؤال. واش كتصنت للراديو، البرامج اللي كيدوزوا في الراديو بالليل ولا لا؟ اختي راه صغر منك وكاتب عليك في العمر. لا، كاتب عليك في العمر. صافي ما تهضريش. قول، كتصنت للراديو، البرامج اللي كيدوزوا في الراديو بالليل ولا لا؟ جميل جدا. donc نقدم لك راسي، معك مصطفى المزيانه، مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. انت حاليا معنا على المباشر في الراديو على اثير يونا والموجه 96.04. سي محمد، جانا اتصال من عند واحد الانسة قالت لنا بلي انت وياها كتجمعكم علاقة حب، ما عرفناش واش مزوج بها ولا انت وياها في علاقة، ما عرفناش واش انت مزوج بعدا ولا لا، وبغات دير لك واحد ال surprise من خلال البرنامج ديالنا، وفي نفس الوقت عندها شي هضره في حقك بغات تبوح لك بها من خلال البرنامج ديالنا. سي محمد، انا غادي ندوزها لك من الساعة تهضر معاها. بلا خطوة قبل الزواج. مصطفى المزيانه. مصطفى المزيانه الاسم. oui، فايتك تصادفتي مع البرنامج ديالنا ولا لا بصفة نهائية؟ انا زي الصوت ديال محمد سريري بحال هكا. شكون هذا؟ لا لا لا، انت دايز معنا على المباشر في الراديو، ولا حداك الراديو دابا ديال الموجه 96.04 وغادي تسمع الصوت ديالك على المباشر. وانت قلت لي في الخدمة شوية ناعس. راني في الخدمة، راني في الخدمة. تفضل السي محمد، قبل ما ندوز لك هذه الانسة اللي باغا دير لك هاد ال surprise، شكون هي هذه اللي متوقعه متصلة بينا على قبلك؟ تفضل. ما شاء الله، فعلا الزوجة ديالك اللي متصلة بنا السي محمد. يلا خليك معايا، انا غادي ندوزها لك. راه خليك. الو فاطمة الزهراء. الو، سمعت سمعتيه؟ الو، خليك معايا استاذ، انا ندوزوها لك، حنا نتصلوا بها. الو، كتسمعني فاطمة الزهراء؟ صافي هضري. السيد راه باقي مزوج. ايوا الله يكمل عليك. وكاتب عليك في العمر واعطاك، غندوزو لك صافي باش ما يبقاش يتفلى عليك. سي محمد. الو سي، هي معاك، هضري. الو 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 الو، سي محمد لاباس؟ لاباس لاباس. كيف بغيتي؟ كي داير المدام الوليدات؟ لاباس الحمد لله. ايوا شكرا. كاين شي غلط ولا؟ هضري. الو الو، ما شتيتيش يا خائن؟ الو الو، oui لاباس. شكون؟ شكون معاك؟ معاك ابتسام. يا خائن ما كتحشمش، عصو الله وعليك عواشر هادي غتطلق وغتزوج بيا. ايوا دوي تفضل. سي محمد، سي محمد، تحياتي لك. شوف انا نوضح لك كل شيء، OK. كتعرف فاطمة الزهراء اللي من الرباط؟ اللي كنتي قلتي لها راك مزوج وغتطلق وتزوج بها. واش انت سميتك فاطمة الزهراء ولا ابتسام؟ ابتسام. سميتها ابتسام ماشي فاطمة الزهراء، ابتسام من الرباط. ما بغاتش تعطي الاسم ديالها، ما قدرتش. كتعرفها ولا ما تتعرفهاش؟ لا ما كنعرفش انا شي ابتسام. انت مزوج وكتبغي مرتك ياك؟ اكيد. صافي اختي العزيزة سمعتي؟ ولا سي محمد خليك معايا ما تقطعيش، خليك معايا اختي ما تقطعيش. سي محمد شوف، الا عندك مرتك وعندك وليداتك ديها فيهم، بدل هاد النمرة هادي باش ما يوقع لكش شي مشكل. معاك السي محمد السريري نيت اللي كيهضر معاك. OK. انا البرنامج ديال محمد السريري كنتبعو انا. الله يحفظك. فيسبوك. الله يحفظك. انا عرفت صوتك. انا فهمتي، راه ملي قالت لي مزوج قلت لهم بالله، قالت لي راه موعدني غادي يطلق ويتزوج بيا، وقلت انا خصني نتدخل. سي محمد انا عندي، شوف انا عندي مرتي كنبغيها، عندي بنيتات معاها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يخليها لك، الله يخليها لك. شوف الله يسهل عليك باش ما يوقع لك شي مشكل، ما عندك مرتك وهذا، الا كان قادر تبدل النمرة، حيت دابا ما حد هادو عندهم نمرتك، يقدر يوقع لك شي نهار تكون حدا الزوجة ديالك ويتصلوا بك وكذا، مادام عندهم مرتك وعطاوها ليا باش تفادى المشاكل مع الزوجة ديالك وعندك وليداتك، ديها في مرتك وديها في وليداتك، والله يسهل عليك ان شاء الله دنيا واخره. تحياتي لك عزيز وغالي، تحية ناس تطوان، الله يبارك فيك، الله يدخلوا عليك حتى بالصحة والسلامة ان شاء الله. مرحبا مرحبا. يا بلاتي بلاتي تكفض لهادي، اجي انت لهنا. الو الو، علاش تتقلبوا يا المعتوكات؟ يا السيد مزوج وماشي عنده، اش بغيتو فيه؟ ما تشركيش انا، الله يخليك محمد. دوزي لي اللي باغا دير test، ما نشرككش راه دوزيها ليا. اجي لهنا، اجي. كيف علاش كتقلبي؟ لا شوف انا مزيان، انا بغيت باش انت باش تبين لي الحق، يعني انا ما تتعيط ليا وما تتيقول لي انا راه ندوز بها الوقت وراه ما تنبغيهاش وانا هي اللي تنبغيك وندير وندير. وعلاش ما قلتيش هادشي في وجهو وتخبعتي مورا هذيك المشه؟ ما قدرتش. علاش ما قدرتيش؟ خاصك تعطيه تقولي ليه باش تحطي النقاط على الحروف، قول ليه قلتي لي وهضرتي معايا. ما قلتها لها، ما قلتيش تعطيه، خصك تعطيه داكشي اللي ما كنتيش زعما. فاش قال لك ديك الكلمة ديال انا صافي يعني حنا علاش درنا l'option؟ باش تعطيه باش ما يبقاش يتفلى عليك. اللي عندك يعني خصو يبان على حقيقته. ماشي انا دابا انت بينتي لي الحق باش انا صافي نقول سليمة. راه هادشي تيعصب، هادشي راه شوفي راه تيعصب. راه راجل مزوج تعرفي على شي واحد مزوج ويقول لك بغيت نتزوج بيك ولا انا ما نفهمش مع مرتي ولا، راه ماشي، راه غير بغى منين يدوز ليك وصافي. واش فهمتي؟ وإلا وافقتي مع الراجل المزوج انك تكوني معاه في واحد العلاقة، خصك تكوني عارفه انك وافقتي تعيشي معاه الحياة في الحرام حياتك كاملة، حيت ما غاديش يتزوج بيك وداكشي اللي غادي يبغي يديرو معاك غيديرو معاك حيت انت وافقتي. Donc لا انا ما تنتلاقاش به، هو في مدينة وانا في مدينة. ايوا راه غيجي شي نهار ولا غتمشي. انا ما تنتلاقاش به، يعني هو كيقول لي انا تنبغيك ندير، هو اصلا طماع صافي. انا عرفتو من قال لك داكشي صافي، عرفتو بلا طماع. المهم دابا عرفتي السيد مزوج صافي، بدلي النمرة. نعم يلا عاودني منك، راه غنجبد لك ودنك. الو محمد السريري. الو انا ما كذبتش عليك، ما جاوبكش، فعطيني حتى شي حد. ايوا يلاه سيري على سلامتك، ما كذبتيش ماشي مشكل، الكذوب راه ما مزيان surtout في رمضان. بصح انا شحال في عمرك انت؟ انا 27 سنة. ايوا انت صغار من فاطمة الزهراء. دابا فاطمة الزهراء ردي لها، ردوا العقل لبعضياتكم. لا انا عندي العقل الحمد لله، انا بلوكيت ديك الساعة. بلوكيتي قلت لك بلوكيتي صافي الله يرضي عليك. يلاه منك طالب واحد. طلبي اخر طلب. طلبي. بغيت ندير test لخاطر اختي. واش حنا عندنا ال test؟ انا جبنا راه جوج ونص راه الو حتى الغدا ونديروك صافي. لا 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 non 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 الله يخلي لك المهمة، والله انا تنضحك عليك. حتى نتوما قلتو oui انا ندير لكم، مشيتي ديال نقطة الضعف هي الوالده، اجي لهنا. الوالدة الله يخليها لك. يا رب. شوف كيف ما بغيتي تشوف الوليدات باش يحزن ان شاء الله يطول في عمرها. يلا زيدي زيدي. شنو سميتك؟ شنو سميت اختك؟ دابا اختي ما معايش، ولكن غندوز المكالمة تسمع لها وديرها. سيري، المهم انت attaque انا هي اللي كتهمني، راه تنتعصب. شوف شوف شوف، اصلا انايا عيطت عليها وانت غير هاد تبقى تضربني، قالت لي دوزيني انا الاول، فهمتي؟ زيدي، شنو سميت اختك؟ سكينة. لا كتكذبي. والله ما تنكذب. الا بغيتي نصور. علاش قالت لي فاطمة الزهراء وهي سميتها ابتسام؟ علاش؟ وهي اللي كذبت، هي ما بغاتش تعطي سميتها الحقيقيه، انا ما تدخلنيش. شنو سميتها؟ شنو؟ سميتها سكينه، هي كتصوني نلقى الاخر نوريك. سكينة منين؟ منين؟ سكينه اختي معايا. منين سكينة؟ فاس. وعلاش انت ما خرجتيش من فاس؟ علاش انت ماشي من فاس؟ لا انا فاس، ولكن اختي حاليا ما معاياش. البنت اللي معاكم انتم دابا في فاس؟ آه. شحال في عمرك؟ انا في عمري 27 سنة، واختي واختك عمرها 21 سنة. يلا هاد البروشه هي تخطبات، زيد لك معاها. داير معاها التليفون تبلوكا ويدي. شنو سميتو هو؟ وسميتو رشيد من وجده. اللي سميتو رشيد راه ما كنرتاحش ليه. زيدي من وجده. شحال في عمرو؟ انت حيت اختك غايره منها، زيدي 27 عام باقا الله الله، واختك عن الله الله قربت تمشي، زيدي لهنا. شحال في عمر رشيد؟ عرفتي شنو؟ ما عرفتش شحال عاد نسولها، ولكن التليفون تبلوكا مع الاسف، الغدا نبغي نعيط لك. زيدي غنقدروا تقريبا شحال يكون عنده. ما عرفتش دابا المشكلة التليفون تبلوكا. اللي شتي واش فايت لك؟ شتي فايت لك؟ شتي جا لا هضر فيها، ولكن مازال ما اللحية عنده؟ عنده اللحية. حتى واصله. اللي ما عندوش اللحية ما عندوش صفر الجلدة. زيدي عنده 25 عام غتكون. شحال هو وياه مع بعضياتهم؟ دابا هادي وقيلا شي سنين ولا 7 سنين. 6 سنين. اصبر نتاكد لك باش ما نسمعوش نكذبوا العواشر هادي. 7 سنين 7 سنين. اذا اختك كانت معاه وهي قصيرة. كيفاش وانتم عندكم الدار داك خرجتوا للزواج بكري؟ الو كنسمعك. خرجتوا للزواج بكري تبارك الله. لا تندوي معاها تندوي. الو هاد رشيد ديالك حتى التليفون تبلوكا. شحال في عمرو؟ شحال في عمرو بزربه؟ هاي 25. سيري دغيا. شحال؟ 28. 28. وسوليها هي شحال في عمرها؟ وانتيا 21. 22. هذه دابا ما حشمتيش، دابا اختك ما عارفاش شحال في عمرها، يا الكذابه يا النصابه. والمهم قطع. اري المرس خطيفه ولا سميتو؟ يلا سي عليه النمر. 0 وسربيو. زيدي زيدو زيدي ما سمعتش. 0 7 10. زيدو زيدو. شحال عاودوها؟ شو عاودوها؟ قولها بشوية راه كتسمع. وراه عصبتوني سربيو. وين؟ شحال في الاخر؟ 70. 70 في الاخر. يا ربي كون كيخون غيتهنى. مشى فيها. الو السلام عليكم. اهلا وسهلا استاذ رشيد. هذا اهلا وسهلا، مساء النور والسرور. كي داير استاذ؟ لاباس عليك؟ بخير؟ الحمد لله. الله يطول لنا عمرك، نهار كبير هذا السي رشيد. مرحبا. الله يطول عمرك. معايا رشيد من مدينة وجدة، سن 28 سنة، هذه المعلومات صحيحة؟ تحياتي لك السي رشيد، وكذلك تحية الناس توجه عزاز وغاليين. غادي نقول لك رمضان كريم، الله يدخل عليك هذا الشهر بالصحة والسلامة وبطولة العمر إن شاء الله، وبشي حجة للوالدين كذلك. قول امين، الناس ما كيقولوش واقفة الدعاوي هادو. قول امين. نعم. شكال هذا؟ شكال؟ ارواح ارواح. واحد كتقول لي الله يدخل عليك هاد الشهر بالصحة والسلامة وشي حجة للوالدين، كيقول لك واه ما فيهش الصواب. علاش باغا تزوج بيه الا ما فيهش الصواب؟ ما عرفتش شنو عجبتني. قطع عليه. قطع عليا، قطع عاوتاني، قطع دابا نعاود نوصل عليه اخر مرة. اخر مرة وصافي. اختي عزيزه، درت لكم ال test جملة نتوما صافي، اللي تفرتك تفرتك واللي ما تفرتكش فرتكم منكم راسكم، صافي راه ما صالحينش، سيروا. صافي. يلا. شكرا. bye bye. شكرا لك. جريو. الله على راحة الله، ويا ذاك الإنسان وعلى زين فيه. الله الله الله، الهمة والشان. عبدو سليمة، تحياتي للإخوان كاملين. وشو والله إلا درت معاكم باش تعرفوا المعزة اللي كاينة، زدت لكم مكالمة، استقنا في جوج، استقنا في ثلاثة، شفتوا بعينيكم. غتقولوا السريري درت لكم شي live ديال ال test البارح، انا عوضتو لكم اليوم غير باش ما تقولوش نتوما حكا ما حكا. هذاك الشيء اللي كندير معكم انا je pense راه ما كيدير معكم حتى شي واحد. والله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير باش ما نبقاش نتعصب عليكم، وراكم عارفين دابا اشنو كاين. شحال الساعة دابا؟ معاش غيودن، معاش غادي كتبوا لي خوت، معاش غيودن دابا 2:30، معاش غادي يودن، معاش غادي يأذن. باش نقلب توقيت الأذان 25، 2:30، 3:30، 4:30، بقى ساعتين وشوية. OK.